ولد والله مليت منها. بحلب ما كان ياخذ مع المجرم ثاني، القطة اركض وراه هيك وجيبه من عيونه، بعرف انه مجرم. هون بيطولوا يا اخي. اجل اجل اجل. ركض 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 يا حبيبي، تعال تعال. بتركض. شو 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 بدك؟ كنت عم بحكي لهم، بتعرف هدول انا ماني جايبهم على العبس، طلعت الاول على دورتي بالركض. انا ايش عم تسوي بنص الليل انت؟ بايكه عم ابو صافي. شفت الدورية صارت بايكه وعمك ابو صافي. يا محتال انت، اسمك ولا؟ قاعود. عود، عود على ركبك لك، متعود على العود. عود عود. اسم ابوك؟ هو عمي ابو ظافر. انا ايش بدي بعمك ابو ظافر؟ ايش اسم ابوك؟ هو عمي ابو ظافر بايكه خروفي. والله صوت مجرم، والله انا بعرفه. اخ لطك بايكه وعم ابو ظافر وبزابس. صوت. سلام، ايش حاطوا لكم؟ ايش حاطوا لي انت؟ هو عم ابو ظافر. عمك ابو ظافر؟ هلا بدي اخليك تشوف عمك ابو ظافر هلا. لك يوم واحد اخذت معي، يوم واحد يا طالب ماشي والله لا ارجيك العجب، وانا مزيان فتوح. لك قاعود، لك وين راح الأجداب؟ حسبي الله ونعم الوكيل على هالمصيبة. هلا بيحسبوا أبو علينا زلمة. معقول يكون رجع لعند تنكة على البيت؟ والله خلينا نشوفه.